طلع هذا الفيديو فعارف راه عندك الزهر. علاش؟ لان هذا الفيديو اللي كنت كتقلب عليه شحال هادي في يوتيوب ما لقيتيش. ولكن قبل ما نبدا ما تنساش تابونا ما كنتيش abonné، بارطاجي الفيديو مع صحابك، لان هذه الحركة البسيطة كتعني لي بزاف وكتحفزني انني نزيد نبارطاجي معكم اكثر. يلا نبدا. اول حاجه، علاش قررت ندير هذا الفيديو؟ لانني في العام ديالي ديال الباك، فاش كان فاش يلاه شديت الباك كنت نبريباري les concours، ما لقيتش اللي يقول لي هاد الهضرة واللي يعطيني هاد النصائح، واللي صراحة هادشي كلفني بزاف. واخا الحمد لله جبت ثلاثة ديال les concours اللي هما l'ENSA، l'ENSAM و médecine، الا انه كان بامكاني نجيب اكثر كون عرفت هاد الاسرار هادو ولا هاد الاخطاء اللي كنطيح فيهم، اللي الاغلبية ديال التلاميذ كيطيح فيهم. وتيق بيا كنتي كطيح في هاد الاخطاء راه مستحيل تجيب شي concours، ماشي مستحيل وانما احتمال كبير انك ما تجيبش ال concours واخا تكون préparé مزيان. واول خطا غنبداو به هو كتبتهم هنايا. اول واحد هو العقلية ديال الحفاظه، العقلية ديال الحفاظه اللي خارجه بزاف على ديال بزاف التلاميذ. تلقاهم تيحفظوا les astuces، تيحفظ ال concours، عوض ما يحفظ l'astuce كيفاش يتخدم تيمشي يحفظ داك ال concours كامل. علاش مشي تحفظ ال concours؟ ولا بدلوك غير ارقام، بدلوك l'expression. راه les astuces الهدف منهم انك تدرب دماغك على الطريقة كيفاش تفكر، هذوك المسارات العصبية اللي في الدماغ يتوسعوا باش ملي تحط لك واحد ال question تعرف تحل بزاف ديال الطرق، تبقى تجرب بهادي وبهادي وبهادي. و les concours القالب ديالهم الواحد هو انك قوة الملاحظه، تكون عندك قوة الملاحظه، لان واحد السؤال تقدر تحلو في جوج سطور، انت كتمشي تحلو بالطريقة ديال الباك الكلاسيكيه. وهذه نقطة نعطيها لكم، ماشي بالضرورة انكم تحلوا les questions بالطريقة باش خدمتوهم في الباك، يمكن لكم تستعملوا des astuces ديال bac plus 2، bac plus 3، يعني des méthodes اللي sont زعما ماشي في ال niveau ديالكم ولكن غيخرجوكم في le résultat directement. هذا من واحد الناحيه. ثاني نقطة هي المعركة ديال ادارة الوقت. الوقت في هذا ال concours هو اهم حاجه، لانه راه ما يمكنش انت عاطينك concours فيه ساعة مثلا فيه 30 questions، وانت كنتي في الباك كتخدم question بشوية عليك 10 دقائق ولا ربع ساعه، ما يسالي الوقت تلقاك يلاه خادم اربعة الاسئلة ولا خمسه، اش غدير؟ يعني الوقت داكشي باش بدكم تدربوا انكم على les astuces، ضبطوا مزيان les astuces. خصكم توصلوا داك ال niveau ديال ChatGPT، توليو بحال ChatGPT، يعني تشوف ال question ماشي اغلب من النص ديال ال questions تخرجوا غير بعينيك، تقول ها شنو كيساوي غير بعيني. هاد ال niveau خصك توصل ليه، باش توصل ليه خصك تدرب بزاف على les astuces، تخدم les concours بزاف. داكشي علاش قلت لكم الوقت اهم حاجه، الوقت ثم الوقت ثم الوقت ثم الوقت، اهم حاجة غير ال concours، لانك انت راك في تنافس مع بزاف، يعني ملي تدخل بزاف ديال التلاميذ، يعني راه ماشي question ديال الباك غنجيب نقطة ما نجيبش نقطه، question ديال ال classement واش غادي تكلاسي باش انك تجيب ال concours ولا لا. هاد من واحد الناحيه. ثالث نقطة هي الذكاء ديال الانسحاب المؤقت. شنو هو الذكاء ديال الانسحاب المؤقت؟ انت نهار ال concours كما قلنا تابعك وقت، فبالتالي ملي تجي واحد ال question تجرب فيها وما تلقاش الحل دوز directement من بعد، ما تضيعش الوقت فيها، ما تضيعش، لانك داخل واحد المعركه، المعركة ديال السلاح ديالك فيها هو انك تجمع ال maximum ديال les réponses الصحاح و maximum ديال les réponses صحاح باش انك تقدر تكلاسي باش تدخل ديك المدرسة. خامس نقطة هي ضبط التوتر. هذه النقطة اللي كيغفلوا عليها بزاف التلاميذ. داكشي علاش كنقول لكم الاخوان ما تبقاوش تاخذوا الامور بجديه، اعتبروا concours كلعبة داخلين ليها، غا لاعبين غا مقصرين نتوما، يعني بحال شي لعبه، شي game داخلين لها، شي GoongWazor ولا شي غيار بحال. لان علاش ماشي ما تنقولش ما تاخذوش الامور بجديه، ما تبريباريو، سيرو بريباريو على راسكم، ديروا كلشي، ولكن ما تعطيوش الامور اكثر من قيمتها، حطوا الحاجة في القيمة ديالها الحقيقيه. لان تنهضر لكم على التجربه، هذه القضية ديال التوتر، ادارة التوتر خرجت عليا وما خلاتني نجيب شحال من concours اللي كنت باغي صراحه. هاد النقطة، آخر نقطة هي عقلية ديال التقمار. ملي يكون أغلبية ال concours تيكونوا QCM، فبالتالي ما تقمرش، ما تقمرش، ما تقمرش. الحاجة اللي تخليك خليها، كنتي متأكد من السؤال جاوب عليه، ما كنتيش متأكد ما تجاوب عليهش. وهذا ما كان خوتي، هاد الخمسة النقط حاولوا تركز عليهم مزيان نهار ال concours، ركزوا عليهم مزيان، لان هما اللي كيفرقوا ما بين التلميذ والتلميذ جاب ال concours وواحد ما جابش ال concours. هادو راه كيمثلوا 70% الا ما خصني نكذب و30% préparation. يعني راه كاين كنعرف انا بزاف جابوا 18 وبريباراو في les centres، خلصوا 5000 درهم و 6000 درهم، في الاخر ما جابوا حتى concours، والسبب ها الاغلاط اللي حطيت لكم اللي كانوا كيديروا. فبالتالي حاولوا تستافدوا منهم وبارطاجيو الخوت maximum possible ديال الفيديو وتابوناو كيما كنتو ما كنتوش مابوني في la chaîne، ونشوفكم في الفيديو الجاي.